سلام الله تعالى وبركاته. كي دايرين الامور مزيان؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو جيت نتقاسم معكم واحد بلاطو او واحد طارت. هو عباره عن فطائر، يعني طارت بالتفاح بالمقادير يعني بسيطه واقتصاديه وسهله. فعلى بركه الله تحتاج الى جوج تفاحات، تحتاج الى 200 غرام ديال الفورص، عندنا 4 كاس ديال الزيت، واحتاج الى معلقه صغيره من الملح، بيضه واحده، والى السكر. بالنسبه للكريم الباتيسري تحتاج الى الكريم كما تشوفوا. هذا الكريم باتيسري هو مشهور، تقريبا 100 غرام. وعندنا الزبده ديال التوريق 100 غرام ديال التوريق ديال المطبخ، يعني الحراره تكون ديال المطبخ ما تكونش ديال الثلاجه. صافي، تكون مقادير اقتصاديه وسهله. على بركه الله. تبدا اولا بقطع تفاح على شكل شرائح. شرائح يعني ما يكونوا صغار، يكون موين. بالطريقه هذه الحجم ديالهم يكونوا بهذه الطريقه هذه. جانبا الثانية نفس الشكل، نقطعو نشرحو شرائح باش يكونوا شويه مويان اكثر، باش يطوب في الفران، يطوبوا لينا مزيان مع لي طارت، باش تكون يطوب لينا مزيان، ميبقاوش مشكله في الطياب. صافي، تجمعوهم جانبا وحطوهم جانبا حتى نوصلوهم للمرحله اللي نحتاجوهم. بالطريقه هذه كما تشوفوا. هذا هو الحجم ديالو، نحطوهم جانبا على بركه الله. وندوزو للمرحله الثانيه. المرحله الثانيه عندنا كما قلنا عندنا 200 غرام ديال الفورص، عندنا 4 ديال الزيت، عندنا معلقه صغيره كما قلت لكم ديال الملح، نحطوها جانبا. وعندنا نص كاس كما قلت لكم ديال الماء عادي، الماء عادي نقولوا اللي غادي نجمعوا به العجين، لكن بشويه بشويه، ما ندفعوش كلشي في دقه واحده. الماء نجمعوه بشويه بشويه تنجمعوا كلشي. تنستمروا في جمع يكون عندنا كاس الى ربع. هذا هو المقدار، كاس الى ربع. غنجي شويه الماء، لان علاش؟ لان هاد العجينه خصها تكون يعني ما تكونش قاصحه وما تكونش جاريه، تكون رطبه، يعني كما تقولوا مطاطيه.
ونستمروا في الجمع ديال العجينه كامله. نجمعوها في العجين بهذه الطريقه هذه كما تشوفوا. باش مطولش عليكم الفيديو صافي تكون مجموعه من فوا تتجمع. شوفوا العجينه تجمعات تكون القدر ديالها هو هذاك اللي ما خصش تدلك بزاف الا ما تبقى شويه مطاطيه. بهذه الطريقه هذه كما تشوفوا هذه خصها تكون. صافي جانبا نحطو هذه جانبا نديرو سطح العمل. ترشوا سطح العمل شويه بالطريقه هذه ندلكوها شويه باش تجمع العجينه. دائما شويه الزيت من الفوق وتكون هذا هو النهائي. الشكل ديالها كما تشوفوا العجينه صافيه. خليها ترتاح واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق وننطلقوا ان شاء الله. اذا من بعد نزلت 5 دقائق هاد العجينه ديالنا ترشوا شويه العجين دائما ونجيو للمرحله ديال التوريق. بهذه الطريقه هذه نفس الطريقه اللي كنت شاركتها معكم في بطاط هذوك ديال الفطائر اللي بالتفاح المعسل. نفس الطريقه هذه ناخذوا عندنا كما قلت لكم 100 غرام ديال خميره ديال التوريق، عفوا الزبده ديال التوريق كما تشوفوا هي هذه. زبده مارغرين عاديه نضيفوها شويه تنسلحوها جميع فوق الماصه كامله بالطريقه هذه. ومن بعد تجي مرحله التوريق مره اخرى. دائما كل الزبده ديال التوريق خصها تكون ديال المطبخ. سدوها بالطريقه هذه خليها ترتاح شويه. دائما السر ديالها انا خصها ترتاح شويه، خليها ترتاح 5 دقائق ولا 10 دقائق. اذا من بعد ما ارتاحت لينا العجينه نورقوها بشكل بهذه الطريقه هذه. دائما مع الفرص كما قلت لكم كما شرحت لكم انفا الفرص تيعاون شويه الماصه باش ما تطيحش منه. ونرشوه عاوتاني. هنا نخليوها ترتاح لمده 10 دقائق ديالها ونجيو للمرحله الثانيه. علموها دائما بوحدها. اذا من بعد ما دازت 10 دقائق بالاحتياط ترشوها نفس المشكل نفس الطريقه. عاودوا المرحله الثانيه تاع التبديل. كما قلت لكم راه دائما السر في كاين في
في هاد الفطائر في التوراق العجينه خصها تكون مخدومه مزيان. يعني بالنسبه لي طارت خصها تكون فيها تقريبا 4 حتى 5 توراق ضروري. هذه كاينه دائما زروقه. الخطوة التالية ومنها دائما استعمال الفرص. قلت لكم راه شيء مهم في التوراق. قلت في يعني سالفا في الفيديو السابق شنو مهم جدا. الثانية دائما تكون هذه المرحله الثانيه. دائما ترشموها تكون سكوندر ونخليها ترتاح نفس الطريقه 10 دقائق 15 دقيقه ونعاودوا عاوتاني الثالثه. من بعد 10 دقائق بحال ندوزو للمرحله كما قلت لكم الثالثه نفس الطريقه باش العجينه تكون مخدومه مزيان. تنطويوها الجهه الاخرى نفس الطريقه. وتنطويها للجهه الثانيه. وتكون هذه الثانيه ديالو الثالثه والرابعه نعطيو نفس الشيء
نخليوها لمده 10 دقائق ونطلقوا ان شاء الله. اذا من بعد ما خلينا العجينه ترتاح شويه، ديك المصه ترتاح شويه ل 10 دقائق، نستغلوا الفرصه ونسووا الكريم الباتيسري ديالنا كما قلت لكم سالفا. تنحتاجوا الى 3 كيسان علبه ديال الماء بهذه الطريقه هذه. تماما. تزيدوا عليها انا 100 غرام كريم باتيسري، كلشي يعرفوا كريم باتيسري ديالنا تقريبا 100 غرام. عندنا بيضه، خليه يتساجم، وعندنا 100 غرام ديال السكر الخشن. صافي وتنجمعوا الخليط. تنضربوها شويه لما يتحل هذاك السائل، تنحلوه فوق النار هادئه. اون فوا تنحسوا بالكريمه ولات كريمي، يعني السائل ولا كريمه، تنحيدوه باش ما يتحرقش، وفي نفس الوقت تخليوه جانبا باش يبرد، لان الكريم باتيسير خصها تكون بارده. اذا بعد تحت لينا 10 دقائق نجدوا المرحله الرابعه والاخيره، نقوم بالدليك عاوتاني. بما خلينا الكريم باتيسير ديالنا كما قلت لكم خص يكون بارد، لان ما كانش نستعملوه وهو سخون، والا غادي يخسر لينا العجينه ديالنا في لاطار، ما تخرج كما هي. العجينه تخرج بهذه الطريقه، تحسوا بها بانت تبدلات، ما بقاش كما كانت. هذا السر ديالها، وهو خص يكون 4 اوراق حتى ل5. صافي تنجمعوا الخلعه الثاني. وتكون هذه جاهزه. 4 اوراق خصها تكون بهذه الطريقه اللي كما تشوفوا، تكون يعني جاهزه. صافي هذه يعني الطرد ديالنا العجين ديالنا جاهزه 100%. خليها ترتاح شويه 5 دقائق ونلتقاو ان شاء الله. اذا من بعد ارتاحت لينا العجينه ديالنا، تقوموا بتوريقها عادي على تبسيطها
بشكل عادي. دائما كما الفرص كما قلت لكم بشكل عادي، وقوموا بعمليه التقطيع ديالها. صافي قطعنا كما تشوفوا بهذه الطريقه هذه. تنقوموا باطار اطار عادي، يعني كل حسب الحجم ديالو، كل تيبغي صغير موين، وتنقطعوه جينا على شكل دوائر. حد المعجبين كان عطاني واحد هو المعجب ديالي في الفيديو ديالي، فطلب مني يعني ترجمي شي باسباني، عجبو وبغى ترجمي اسبانيا. ماشي مشكل. este video nosotros vamos a compartir un video de una tarta con manzana matana, pero al horno. El lugar se pone la sartén con aceite tanto grasa. Nosotros este video va a ser un plato, preparamos un plato con tarta pero con manzana pero al horno, ¿vale? La masa, has visto todo el vídeo anteriormente. Lo preparamos la masa bien, 4 o 3 veces, se depende, ¿vale? Y bien preparada, cuando está bien preparada, lo aplastamos ahí con esta cosa que has visto, y luego lo cortamos con redondo, se depende del tamaño y se depende de la cantidad de la familia. Si un poco se pone más finito, si se pone cantidad más de 17 piezas, o se depende. Si, por ejemplo, una persona lo usamos y solo tamaño eso, lo cortamos en esta manera. ¿Ha visto? Con esta manera lo sacamos, lo dejamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 y 9. Ahora tenemos 9 tartas. Eso es lo que sobra. La otra vez lo preparamos bien. Eso lo guardamos acá. ¿Vale? Ahí, para dejar espacio. Eso lo preparamos la masa que sobra. Solo lo tiramos, no. Lo preparamos otra vez. اسمعوا لي المشاهدين، لان واحد المعجمين بغات تعرف باللغه الاسبانيه الطريقه كيفاش البلاطو، لان عجبها واحد البلاطو هنا كنت صاوبته سابقا وعطاني الاعجاب ديالها. الصراحه عطاني الاعجاب ديالها وبغات بغاتو يعني ترجمه باللغه الاسبانيه باش نعرفوا شي يقول. هاي سيغيموس. هاي Ahí lo preparamos la tarta otra vez. Vale, cortamos. 1, 2, 3, 4, 5. Cortamos. Ahí, acá. Ahí. Lo cogemos otra vez. Siempre con la harina, porque la harina se ayuda para preparar la masa bien. Aplastamos otra vez. واحدة
تخرج لنا 13. Una, dos, tres. Eso es lo que sobra, le dejamos para afuera ya. Pero tenemos 2, 4, 6, 8, 10, 10, 11, 12, 13, 14. Para el 14 con 200 gramos de harina. Porque el plato lleva 200 gramos de harina más un cuarto de aceite normal, grisol, más una cucharita de café de sal, más un medio vaso de agua normal, agua de grifo normal, y lo mezclamos todas las cosas y bien, y le dejamos cuando ya la harina está, la masa, digo yo, perdón, está preparada, lo aplastamos bien, o la preparamos 3 veces o 4 veces, o le dejamos descansar. Siempre la masa tiene que descansar, si no, la tarta si eso no sale mal, no sale bien. Eso اللي كما قلت لكم الترجمه دائما العبره في او السر في الارينا في هذه الماسه هذه وهي التوراق، لان التوراق لما تورى 4 ولا 5 مرات دائما لي طارت ديال الباتيسري خصو يكونوا 4 ولا 5 مرات. هذه في جميع السيكتور ديال الباتيسري. علاش؟ باش لي طارت يخدموا مزيان، تكونوا طالعين مزيان وتشوفوا النتيجه هكا ان شاء الله. إذا من بعد ما ساليناهم تنصفوهم في لاطا، واحد لاطا معروفة ديال يعني العادية، وتنخليو واحد دائما واحد الاتساع بين الأولى والثانية بهاد الطريقة اللي كما تشوفوا. الثانية ديما اتساع، تنصفو لي طارت ديالنا هنايا. بهاد الطريقه هادي. ومن بعد ناخذوا كريم باتيسيري قلت لكم كنصاوبو، خليته يبرد شويه. دائما العيب شنو تنحطوه في الوسط وتنعمروه في الوسط. دائما اقول نديرو الجناب انما تنديروه في الوسط. اذا اجي الترجمه كما قلت لكم من بعد باش الناس الاسبانيه. luego lo cogemos una bandeja del horno y lo colocamos una como he visto ahí en la foto, vale. Y cogemos la crema pastelería, así lo preparamos nosotros con 2 vasos de agua caliente, 3 agua caliente, luego 100 gramos de la crema pastelería y un huevo, la dejamos hasta que hierva. Cuando ya empieza a hierva y el líquido se vuelve crema, lo sacamos. Nada más, lo dejamos en nevera para que se enfríe. Así, como ven. Luego lo ponemos con la cuchara en medio, no en medio cada crema. Luego lo cogemos manzana, lo cortamos, has visto, lo cortamos finitos, así. قلت لكم عفوا باش ما ننسى الترجمه. قلتلهم بانه من بعد تنديروا قلت لكم في الوسط الكريمه، ومن بعد تنستفوا هذيك الشرائح ديال التفاح
درناهم بحال هكا بهاد الطريقه هادي في الوسط. digamos de esta manera. Tres o cuatro, se depende, por encima de la crema, ¿vale? Así lo colocamos. Bueno, uno, ¿vale? Hacemos dos, una, dos, ثلاثة. بالنسبه لدرجه الحراره ديال الفران انا غنوريكم الطريقه سهله باش تعرفوا السر في هاد لي طارت ديال الباتيسري هادو الكريم كما كتنوعها، يعني بالتفاح ولا بالموز ولا باللوز، اي نوع لكم السر ديالها. بالطريقه هادي كما تشوفوا، وتخلوهم فقط ترتاح شويه في الفران لمدتها 10 دقائق، بما يعني يرتاح تاخذ يعني ضعف الحجم ديالها، ومن بعد غادي نضربوهم بالصفر والبيض. Por la traducción en español, digo, la dejamos así, has visto cómo colocamos, luego lo ponemos, dejará un poco para que descanse un poco el horno, pero solo 5 minutos o 10 minutos, luego lo sacamos. كما تشوفوا ضعف شويه الحجم ديالها، هذه مازال خاصها شويه، تنعطيو هذا حتى 15 دقيقه الاخرى، يعني تتكون درجه الحراره ما بين يعني الوقت ديالها 20 25 دقيقه. درجه الحراره غتكون 200 درجه، فالي 200 درجه الوقت 25. Si está así, has visto la forma, estoy hablando por el tema de la temperatura, por el horno 200 gramos, 200 de grados, perdón. Por tiempo 20, entre 20 y 25 minutos, ¿vale? Así. إذا من بعد داز 25 دقيقة بالضبط وتكون الشكل لي طارت كما تشوفوا بهذه الطريقة هذه، يعني مباشرة ما تنخليهمش يبردوا، مباشرة كنضربوه بلاباج او يعني عسل او اللي كاين شي حاجة يعني معسلة. أنا تنضربها هنا بالكونفيتور يعني مربى. بالطريقة هذه طازج، ومن بعد ندوزو عليها يعني بالسكر كلاصي بالطريقة هذه. Por traducción, cuando sale del horno, cuando pasa tiempo ya 25 minutos, como lo ha dicho, lo sacamos para afuera y lo enviamos encima de la tarta, miel, luego azúcar blanco, ese por la decoración, y cada persona a su gusto, a veces me entiende. Hay gente que pone el miel, que hay gente que pone anacardo picado encima, hay gente que pone así, ¿vale? بالطريقة هذه. الطريقة هذه، والآن الأخير تنديرو الكانيلا من الفوت، هي تعطي واحد الذوق. Luego le añadimos canela si quieres, depende, si no es obligación, pero la canela con la miel y la manzana y da un gusto muy bueno, da un sabor muy bueno. صافي تكون هذا هو الشكل النهائي. نحطوه على الجانبان وتنصفوهم بهذه
الطريقه هذه. نتمنى ينال اعجابكم هذا البلاطو هذا. الطريقه هذه صافي. وتكون هذا هو الشكل النهائي كما قلت لكم. بالنسبه يعني الطرطه هذه لا طارت بالتفاح كما تشوفوا. كما قلت لكم الديكوراسيون على حسب كل واحد والطريقه ديالو. كل طريقه ديالو. اللي بغى يزيد شويه السكر كلاصي يزيدو من الفوق، اللي بغى يدير شويه كانيلا يعني كانيلا يعني قرفه من الفوق. Ya terminamos, estamos al final. Después de la operación de ese plato, la tarta con manzana, lo colocamos en un plato especial y bueno, lo preparamos, lo servimos así, la tarta con manzana. Puedo cortar una si quiere con la mano para que sepa, verá cómo es así. Ay, qué rica, la verdad, muy buena, a gusto. Y gracias por la observación. Encontramos al otro lado. قلت لكم مولانا هذا هو البلاطو اللي غنتقاسم معكم في هذا الفيديو هذا. نتمنى ريقكم وان شاء الله نتلاقاو في مناسبه اخرى. اللي ما تسجل عندي في الفيديو ديالي مرحبا بهم وشجعوني. وما تنساوش اللايك. الله يجزيكم بخير. يعني اللايك هو اللي تيشجع بنادم والفيديو تيطلعوا شويه بشويه والقناه تكبر شويه. ونتمنى نتلاقاو في مناسبه اخرى. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.